تخيلوا وياي، هاي هي اكبر تشكيله بايسكلات وصلت لمن؟ للجامعة بيبي. طبعا القياسات راح تبدا من سنتين لحد ال 18 سنة، يعني اي بايسكل يعجبكم راح تلقونه موجود يم الجامعة بيبي. خليني اقول لكم بعد شغله، مو بس هاي الكمية موجودة داخل المجمع. طبعا هاي الوجبة رقم 1، بعد عندي الوجبة رقم 2 وعندي الوجبة رقم 3 والوجبه رقم 4 تتاخر شوية، يعني 4 وجبات راح توصل للجامعة بيبي، والاسعار من 15 لحد ال 35 الف. موديلات على السريع، بس باعوا لي هذا الموديل هو هذا بالطيارة، بس باعوا لي الجامعة مالته. طبعا كل موديل موجود هنا بخمس الوان، بس باعوا لي هذا الموديل يجي light وموسيقى واناره. هذا البايسكل ولا غلط، بس باعوا لي هذا الفرنسي راح يجي نفر واحد، بس باعوا لي باعوا لي باعوا لي الترتيب سريع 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 سريع، سريع. هذا قياس سنتين الى 3 سنوات، بس باعوا لي باعوا لي. بايسكلات النفرين هم وفرناهن لكم داخل الجامعة بيبي. الدراجات هم صارت متوفرة داخل المجمع. سألني يقول لي بايسكلات قياس 12 وقياس 16 وقياس 18 ما عندكم؟ لا يابا عندنا. هذا قياس ايش قد؟ هاي النوعية قياس 12، بس باعوا لي الترتيب مالته. طبعا الشغل الصيني، بس باعوا لي السلة قدام، البريكات، بس باعوا التفاصيل واللون ولا غلطه. بس باعوا لي راح يجيها شنو؟ راح تجيها هاي المطاره، من يعطش ماي يشرب هاي المطاره. بس باعوا لي الجمال. طبعا هاي تايرات اضافية تقدر تشيلهم تقدر تخليهن، وهاي الكفة. طبعا هاي البايسكل ولا غلطه، والالوان متوفر خير من الله.